اليوم ساعتك يا محمد شاكر. اجن ثلجات من ماضي عتيق، وعن المنخفض حكيت على الملا، هذا الثلج عبى الحدايق والطريق، اتزين بغيث ربنا وازداد حلا، طاسة بيضة خلت النقا يفيق، يا ريت قلوبنا تقول للخير هلا وتصير بيضة مثل الثلج والدقيق، ونضوي فوانيس الهنا للخير والحلا، بكرة جاي الربيع والمنظر ببلادنا يليق. كلمات نبيل عماري بصوت محمد الغبابشي. Thank you.